وها واحد السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ايوا كما كتشوفوا في هذا الفيديو، السيارات ديال الامن الوطني والبوليس في منطقة سباته، بالضبط في بني مسيك. ايوا يا خوتي، عناصر الامن الوطني بالدار البيضاء داروا مجهودات جبارة في منطقة بن مسيك. كما كتشوفوا، سيارات الامن الوطني كيغادروا منطقة سباته اللي جات الالتقاء ديال شارع الشجر بشارع محمد الخامس، اللي بها احد الشباب اللي كيستهلكوا مخدر البوفا، واللي في هذه الحملة التحسيسيه اللي داروا عناصر الامن الوطني تمكنوا من الضبط ديالو وضبطوا معاه كمية كبيرة ديال مخدر البوفا. الله يبعد علينا وعليكم هاد الشيء. المهم، الحملة هي حمله كبيرة بالمنطقة ديال سباته ومنطقة بن مسيك. داروا حمله وداروا مجهودات جبارة باش ينقيو هاد المنطقات، لانه كاينين تما ناس كيستهلكوا مخدر البوفا، وايضا كاينين تجار تما كيتاجروا في مخدر البوفا، الله يعطيهم الغرق. ايوا يا سيادي يا سيادي، كما تتشوفوا الحملة هي كبيرة بزاف. هذه ماشي اول يعني حاله اللي تيتم الضبط ديالها في منطقة سباته بن مسيك. مشكورين الامن الوطني لهذه الحملات، ومشكورين على المجهود الجبار اللي كيديروا، ومشكورين على التعب اللي كيتعبوه ملي تيديروا هاد الحملات. وهاد الحملات هما مزيانين، علاش؟ حيت كيوقفوا بزاف ديال الناس خارجين على القانون. يعني فاش كدار الحملة في شي بلاصة راه كيوقفوا بها بزاف ديال الناس كيلقاوهم خارجين على القانون، ها اللي كيبيع الحشيش، ها اللي كيبيع الغبرة، ها اللي كيبيع البوفا، ها اللي دايرة دار ديال الدعاره، ها اللي بزاف ديال يعني الحالات اللي تيكونوا خارجين على القانون. في هاد الحملات اللي كيديروا رجال الامن كيتمكنوا من الضبط ديالهم، وتيتمكنوا ايضا من تنظيف ديك البلاصة من بحال هاد الناس. اذا شكرا للامن الوطني، وشكرا على مجهوداتهم الجبارة، والله يعفو على كاع اي مدمن كان، سواء كان سكير ولا كان حشيشي ولا كان اي مدمن ليه ظروف هي اللي خلاته يلتجئ لهذا الادمان. كنتمنى الله يهدينا ويهديكم، والله يشافيهم والله يكون معاهم. وهذا ما كان خوتي خواتاتي، نتمنى like الفيديو، like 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 و comment please please please. ونقول لكم الى هنا كينتهي la vidéo، وبسلام عليكم.